متابعينا الكرام عبر شاشة قناة الوسطى من الذيد، صباح جديد يرتدي لون النقاء بعد عتمة الليل، فيبث أنفاسه بنسمات تنفث في الروح الأمل وتشجع على العمل. يوم جديد وحلقة جديدة من برنامجكم يوميات الوسطى يأتيكم كل يوم من الأحد إلى الخميس ولمدة ساعة، وفقرات مختلفة ومتنوعة عبر الوسطى من الذيد. الوسطى من الذيد قناتكم التي تهتم بإبراز تراث وطبيعة حياة أبناء المنطقة لتعكس الهوية الثقافية وتنقل إنجازات وتطور المنطقة الوسطى من إماراتنا الباسمة. مشاهدينا فاصل ونواصل. رجعنا لكم مشاهدينا بعد الفاصل برعاية كريمة من صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة حفظه الله ورعاه. ينطلق في 2 المقبل مهرجان سباق الهجن الخامس لسن الفطامين بميدان الذيد لسباقات الهجن. والحديث حول هذا المهرجان يسعدنا أن يكون معنا اليوم سعادة مطر بن علي بن هويدن الكتبي رئيس لجنة سباقات الهجن في الشارقة. صباح الخير. مرحبا الساعة، هلا والله. شو مرحبا أخبارك؟ بكم. الحمد لله، نورتنا ما شاء الله. وجودكم والله. سعادة مطر بن علي، بس لو بداية لو تخبرنا عن سباق الهجن الخامس لسن الفطامين بميدان الذيد، التنظيم، طبيعة السباق، والجوائز اللي العالم كله ترى الجوائز. أنا والله ودي أولا أنتهز الفرصة نعم. وأصبح على المشاهدين الجميع، وأصبح عليكم على قناة الوسطى. نعم. اللي استضافتي في هالمكان لأتحدث عن الهجن ومهرجان الهجن والسباقات اللي متواجدة عندنا، وهذا يسعدني وأنا يشرفني صراحة. وهذا كل شيء صراحة من فضل سيدي الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي. نعم. على دعمه المتواصل لنا في طول السنة. نعم. المراكيض مستمرة، ونوضع منها في وسط شهر 4 المهرجان هذا، وفما بعد تبقى يعني مستمرة الركض. نعم. عندكم 15 مهرجان. نحن عندنا بالأول يعني هذا أنت تكلمت عن المهرجان الخامس، وليس المهرجان الخامس. احنا عندنا المهرجانات اللي طافت. نعم. يعني تقريبا للآن 15 مهرجان. نعم. بس هذا ال5 المهرجانات سن تعتبر سن الفطامين. نعم. لأن ال10 اللي طافن يعني سن عندنا من الحجايج واللقاية فوق. نعم. فنحن بعد شارت جائزة ودعم سمو الشيخ محمد بن زايد النهيان ولي عهد أبو ظبي على دعمه التي يكون في الإمارات الشمالية. فنحن اختصرنا، هو الدعم الكبير، نحن اختصرنا لسن الفطامين. نعم. يعني في سن الفطامين دخلنا في سن الفطامين. نعم. خبرنا عن التنظيم أكثر. والله التنظيم على ما ينام اللجنة منظمة تنظيم جيد. الميدان مجهز لتجهيز للفطامين. فتجهيزنا بالأول كان في سن الفطامين ما فيه رصاص. الآن نحن طالبين عليهم شريحة تشيب. فالناس مرتبة نفسها تسوين تشيب. يعني في قوانين وفي أنظمة، في لوائح. فاللوائح لازم ما تمشي، والأنظمة لازم تمشي على المطية اللي عليها تشيب، عليها محطوط لها شريحة، رقم المطية ورقم المشارك ورقم صاحبها. نحن عندنا الآن مهرجان تقريبا 30 شوطا، منها 10 أشواط. تعتبر هذه 10 الأشواط متأهلة، لأن نحن أهلنا من شهر 1 ونحن أهل الأول والثاني تأهيل عشان يدخلن هذا مميز في 10 أشواط مميزات للتأهيل. ثم بعدهن 20 شوط مفتوح. اللي ما حصل على التأهيل يركض في المفتوح 20 شوط.
سواء كان من دولة الإمارات من دولة مجلس الإمارات موجود، ما حدث له الحظ أنه يكون مؤهل. نحن وضعنا 20 شوط حق غير المتأهلين. نعم. ال10 أشواط في جوائز سيارات. طبعا يكون عندنا أربع أشواط من ال10، 4 أشواط إنتاج. الإنتاج تكون إنتاجك، يعني بنت ناقتك وملكك وحلالك من استوت عندك، إنتاج أنت منتجنها. في 4 أشواط لهن كاس بيدي صاحب اسمه الشيخ دكتور سلطان محمد القاسمي، وشوط الجعدان درع باسم ولي عهد الشارجة. في عندنا المفتوح، الأشواط 6 أشواط يكون مفتوحات. نعم. اللي متأهلات 6 أشواط هاي إذا كنت شارنها ملكك وانت شارنها، يعني ما تعتبر إنتاج. تركض في 6 الأشواط العقبية. هاي 6 الأشواط لهن كاس باسم اسمه الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي، ودرع باسم ولي العهد الشارجة. فهذه من غير جوائز طبعا كاس وسيارة. كل الأشواط 10 أشواط، يعني تقريبا 10 سيارات، وفي جوائز لها قيمة بعد. المركز الأول كاس وسيارة. كاس وسيارة. نعم. ما في جائزة يعني مثلا تكون يعني جائزة أولى معينة مثلا لشخص أول واحد يفوز، يعني جائزة يكون مثلا مبلغ مالي كبير أو بدل السيارة سيارتين على سبيل المثال، أم كل اللي هي الجوائز يعني ال10 أشواط كلهم كاس وسيارة؟ لا، مو بكل 10 أشواط، بس في هاي الأشواط الأولية. نعم. الشوط الأولي بكار والشوط الأولي جعدان. نعم. زين. هاي الإنتاج المفتوح في شوط بكار وشوط جعدان. هذا اللي يحصلن على الكاس والدرع والاسم، والبقايا يحصلن السيارة ويحصلن على جوائز قيمة. نعم. وبقية المشاركين اللي ما حالفهم الحظ يعني بالفوز ما يحصلون حاجة شيء؟ اللي ما صادف، اللي ما حالفهم الحظ في الفوز يعني اللي في أرقام، إذا ما توصل هاي ال10 نعم. أرقام، يعني طبعا أنت ما وصلت للرقم يعني اللي فيه الجوائز. نعم. فأنت تطلع من هذا. نعم. لو نتكلم عن الضوابط والشروط الخاصة باستخدام المواد المحظورة في سباقات الهجن، نبغى نعرف شو هي عقوبتهم، يعني شو الإجراءات اللي تتخذونها لهم؟ هذه العقوبات واللوائح هذه موجودة في اتحاد الإمارات في سباقات الهجن. نعم. نادي الاتحاد. ففي لوائح موضوعة وعقوبات لكل الأشياء، كلها عقوبات نحن ما نقدر نتجاوز عنها ولا نقدر نزيد عليها. في لوائح منظومة موجودة ونمشي على نفس اللوائح التي موجودة ووضعها اتحاد سباقات الهجن. نعم. إذا كان منشط بعد الركض طلعت نتيجة منشط، طبعا يدخل في غرامة مالية 50,000 وحرمانه من الركض لمدة 6 شهور. في حالة يكرر نعم. تتضاعف 100,000 وسنة. اي نعم. نعم. وابعاد ال6 شهور. فهكذا يعني تضاعف عليه، فما بعد يبعدونه حرمان. ما يشارك. يعني ما يشارك نهائي. إذا كرر كذا مرة يعني. نعم. بس المرات يعني تضاعف عليه الغرامات. نعم. وإبعاده من المرات. سعادة مطر، المواد المحظورة هي شو تكون بالضبط أكثر شيء عندكم الشائعة الموجودة؟ والله الأشياء المحظورة دي مواد كلها منشطة وتختلف. نعم. بين ديسكا وبين يعني في أسماء لها كثيرة، فأنا مو تحضرني أسمائها يعني. نعم. الأشياء المواد المنشطة، بس في مواد كلها كوفيين فيها، يعني مواد كلها منشطة. بس يعني في الدكسا يعني كثير أسماء لهن يعني صراحة. الين اليوم الناس تستخدم بعد. لين اليوم يستخدمون. طيب الآن طيب هم عارفين ان بعد السباق في فحص.
الان طال عمرك شوف، اللي كانت تمشي عليه العالم اول ويمسكونهم عليه هم تطوروا عنه، راحوا لاحوا الادويه اقوى. نعم، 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 كل ما يمسكونهم على شيء راح الادويه اقوى، ومارسوا الشغلات نعم، فتكون تطلع. فما عندنا نحن في الامارات قليل، وهم يستوردون من كله من برا. نعم. هو بس أي منشط يطلع بعد الفحص. اي منشط كل منشط تطلع، لكن في اشياء علاجيه تطلع. يقول لك هذا العلاج. اي علاج، بس انت اذا ما تاخذ احتياطك منها تطلع في التنشيط. نعم. ولكن في ناس تستخدم تنشيط قوي، تنظيف. ابر وتغيير ابر وتغيير الدم للمطيه، نعم، يغيروا لها دمها. فكثير من الاشياء اللي اخترع فيها ولكن فالمطيه طال عمرك هذا حيوان نعم، وثروه حيوانيه. اذا تبقى بهالطريقه، اذا تبقى كلها منشطه حتى انتاجه يضعف، بتنغرض. يعني يعطى صحيح. شيء منشط، يعني يركض بدون احساس، شيء محرم يعني يعطى هذا منشطات. نعم، نعم. يعني هذا تعتبر يمكن انا ما افتي فيها، لكن يمكن تكون اشياء محرمه يعني للهجن الحيوان، يعني نعطى منشطات ونعطى. نعم. لو نتكلم عن الراكب الآلي، نتكلم أكثر عن الراكب الآلي، شو الشروط الخاصة بالراكب الآلي، وشو العقوبات التي تتخذونها بحق المخالفين لتلك الشروط؟ الآلي طبعا آلي ليس عليه شروط، لكن الآلي في أنظمة ولوائح أنك أنت ما تتجاوز هذا الآلي. نعم، هو محطوط صح أنا من أجهزة كهرباء وغير ذلك، لكن يفتش الآلي هذا قبل ما توضع على المطي، يفتش الآلي أن ما تكون فيه كهرباء ضارة على الحيوان. نعم، يعني يفتش ما تكون كهرباء ضارة على المطية. نعم، فإذا كانت كهرباء يعرض نفسه للعقوبة، وفيها إجراءات غرامات وسجن إذا حط كهرباء على المطية. نعم. وعقوبة يعني إذا كان كهرباء، إذا كانت حتى في جسم المطية، يعني في خطامها في بطانها يكون اللجنة تفتش عليه كامل. كيف تشوفون المشاركة خلال السنوات الأخيرة يعني في هذا المهرجان من 15 سنة يعني؟ والله الأعداد صراحة تزيد، الإعدادات تزيد بشكل ما نعم، فالآن كل واحد يطلع سوى له هجن وما يدور مركبي، الجهاز موجود نعم، وكل واحد ياخذ له، بدل واحد ياخذ له 10. بالأول كنا ما في عندك مركبي واحد، نعم، هو الولد ولدك، أو كان يعني يبنها يشتغل عندك ولد، أنا عندي 5 بطايق وأنت عندك وأنتي 3، تنتظرني لين أنا أخلص أعطيك إياه. نعم، ما تقدر تسوي هجن وايد كثيرة، لأنه ما عندك مركب يلهم، ما عندك عامل جوكي هذا. الآن يعني أنت مو محتاج لي وأنا محتاج، كله جوكي يحصل له، بدل واحد يحط له 10 عنده في العزبة، نعم، وعنده يفتش الزين والشين، بدل واحد يفتش 10. نعم، فصارت أعداد كثيرة، كل ما زيدنا أشواط زادت الأعداد كثيرة، نعم. ويزيد يطيحن بالحديد ويكسرن يعني. سعادة المطر، لو نتكلم عن التنسيق مع الجهات الأخرى بالمدينة لخروج هذا المهرجانات بتلك الصورة المشرفة. والله في وقت المهرجان تنسيقاتنا مع طبعا بلديات، بداية الشرطة تكون. الشرطة، نعم. يعني هذا شيء لازم أن يكون الشرطة أساسي. عندنا، نعم، شرطة المرور، مراقبين السير، نعم، شرطة حراسات، لأن هذا وزارة الصحة يحضرون سيارات إسعافات وغيره، يعني ربما نعم، يكون تنظيم طلب مقدم للبلديات، طبعا تنظيف المكانات وشل الرمل. نعم، صراحة كل متجاوب معنا، الشرطة كان شرطة نعم. وكان الدفاع المدني وكان وزارة صحة أو كان البلديات متجاوب معنا، والحمد لله إن شاء الله نطلع، وهذا كله يرجع سيدي صاحب سمو الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي بفضله على الجميع. نعم. لو يعني طبعًا بوجهة نظر سعادة مطر، كيف يشجّع هذا المهرجان وغيره من المهرجانات المتميزة ملاك الإبل على الاهتمام بهذه الرياضة العربية؟ وهذه طبعًا رياضة عربية أصيلة وقديمة يعني ما يختلف عليها اثنين، وكيف يعني يحافظون بعدهم على هذا التراث أكثر وأكثر؟ أخي شوف، عاداتهم
ما يقدر يتخلى عن الهجن ماله. هي ما تتغير. يعني مستحيل يتخلى عن هجن، تلقى يعني البدو نعم. اللي كانوا مستحيل يتخلى عن هجن ماله، فطلعت عيالهم وابنائهم وابنهم مع الهجن، نعم. وصار في دمهم وشريانهم ما يقدر عن الهجن وعن السباق وعن هجن الربل في البيت وانتاج، يعني هاي ما يقدرون يتخلون عنه. نعم. لان عاشوا في اثارهم يعني لجدان واباء وابائهم يعني. كثير من الناس سعادة مطر يمكن يعني ما نروح نقول تطور، لان حاليا يعني الامارات كلها تعيش الحمد لله في تطور، لكن بعض يعني من فئة الشباب يقول لك خلاص هذه الاشياء راحت ولت خلاص قديمة، هذه كانت لابوي وليدي. لا نحن عندنا صراحه حاليا البدو يشل ولده معه، شوف انت تعلم ولدك كيف، نعم. تعلمه الصنعه كيف. نعم. يعني الحين معاشره الاولاد عندهم بالهجن او بالبوش او في العزبه وغيره، الولد يتعلم صنع، الولد يتعلم كيف يعمل ابوه، كيف انتج ابوه، كيف طلع ابوه، كيف طلعت الوالد هذا كيف طلع، نعم. كيف استوى مع الناس، تعامله مع الناس، تعامله مع الخدم اللي عنده، تعامله مع الهجن اللي عنده. نعم. فالولد ياخذ تعود عند ابوه، صحيح. يعني يشوفه كيف يعمل، حتى القهوه كيف يصبها، كيف يوري الضوء، كيف يقعد مع الهجن، كيف يحلب الناقه، كيف يشرب. الولد تعود وطلع مثل ابوه ويخلفه على ولده نعم. مستحيل يعني ما لو تطورنا، صح ان التطور طفره شلت كل واحد، لكن تطورنا وطورنا تراثنا معانا نعم. وشلنا معانا. نعم. فكلمه قالها سيدي صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي الله يحفظه، قال نحن لو تطورنا، نحن نتطور لكن تراثنا نشله معانا. نعم. يتطور هو بعد. اي والله تراثنا قال نشله معانا ما نخليه. نعم. الله نعم. يطول عمره. آمين. نحن بعد إن شاء الله. البدو هني تراثهم ما يخلونه، عايشين مع هجنهم ومرتاحين. نعم. سعادة مطر، ما هي أبرز الخدمات التي تسعون لتقديمها للمواطنين من ملاك الإبل خلال المرحلة المقبلة؟ والله يا اخي نسعى الكثير وتطور للهجن كثير. ما وصلتوا لمبتغاكم؟ والله هذا طال عمرك من سيدي الشيخ منصور نعم. بن زايد النهيان وسمو الشيخ سلطان بن حمدان رئيس اتحاد سباقات الهجن، في توجيهات منهم لتطور هذا الشيء، لتطور الهجن، لتطور والتسهيل والسلس للاخوان نعم. شعب الامارات، وان شاء الله انه يعني كل ما يجي سنه شويه تطور ويكون سلس وامور كلها عدله. آمين إن شاء الله. لو نتكلم عن شو راح يكون جديدكم في المهرجانات القادمة إن شاء الله؟ والله كل واحد يتطور وكل شيء يتطور. نعم. كل ما يجيك سنه في المهرجان تطوره لاحسن لاحسن، مستحيل ترجع للماضي. يعني سعادة مطر 15 سنة، لو نتكلم على مداهم، يعني في كل سنة شو ضفتوا؟ طورنا في الهجن، نعم. طورنا في الهجن، في الآلي، في الهجن، دعم للهجن، نعم. جوائز للهجن. الهجن تدخل عليك بشريحة، تدخل باسمها شريحة تشب، هذه شريحة المطية فلانة، نعم. صاحبها فلان بن فلان، معروفة الشريحة ذي، معروفة المطية ملكك. نعم. فما تقدر أنا أغيرها أو أشلها، لازم أرجع للنادي وأغير الشريحة من اسمي لاسمك. نعم. تكون تنازل. يعني هي تنازل. نعم. لازم يكون تنازل عنها نفس السيارة. نعم. فتطورها كثير إن شاء الله، يعني كل ما يجي سنة نحن تطوير الكثير. طيب هذه ما تحس انها يعني تعرقل مثلا البيع والشراء وهذه الاشياء؟ لا صارت سلسة، صارت سلسة وأحلى، صارت خلاص يعني ملكك، يعني أنا وقعت لك من هذا وخلاص روح استلمها أنت، لأني أنا نادي أو أنا محطي جوائز وأنا حطي كيف أعاقبك؟ كيف افرض العقوبه عليك؟ نعم. اذا انا ما عندي ملكيه سياره اعمم على الرقم، نعم. ما فهاي الشريحه تحفظ المطيه، اذا كانت منشطه تحرم، نعم. معروفه هالشريحه تسجل عليها بلوك،
إذا كانت أي شيء أسجل عليها بلوك نعم. عشان دفع كرامة، دفع عليها أي شيء، أو أنها تكون استبعادها ما لها نعم. رقم الشريحة هذه. نعم. نشكرك طبعا أكيد سعادة مطر بن هويدن رئيس لجنة سباقات الهجن على تواجدك معنا وشرفتنا، ونتمنى لكم إن شاء الله التوفيق. وأنا أشكركم صراحة، أرجع مرة ثانية وشكر لكم إتاحة الفرصة أني أتكلم عن الهجن وعن المهرجان بالذات. وأنا صراحة أوجه للجميع والمشاهدين لدعوة الجميع بناء دولة الإمارات، يشرفنا حضورهم وشاركتهم بعدنا معانا في الهجن، الله يوفقكم إن ونتمنى شاء من الله. الجميع إن شاء الله معانا يكون واضح. آمين إن شاء الله الله يوفقكم مرحبا. إن شاء الله. مشاهدينا ما زلنا مستمرين معاكم، فاصل ونواصل. رجعنا لكم مشاهدينا بعد الفاصل. دعا صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة حفظه الله ورعاه مؤخرا خلال حديثه في برنامج الخط المباشر والذي يبث عبر إذاعة وتلفزيون الشارقة إلى عودة الأخلاق الإسلامية مرة أخرى في العالم الإسلامي والعربي، مشيرا سموه إلى أهمية الترفع عن العنصرية والفرقة والبحث عن الوسائل للرقي. والحديث حول هذا الموضوع يسعدنا أن يكون معنا اليوم الواعظ محمد بن هاشل، الواعظ في القوات المسلحة. صباح الخير بالخير والسرور شيخ، يا كيف أخوي. حالك؟ الله يحفظك. شو أخبارك؟ نعم، الله يطول عمرك ويحفظك. شيخ، لو تحدثنا عن مفهوم الأخلاق وحسن الخلق في الإسلام من واقع القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. صلى الله على سيد العرب والعجم وخير من سارت به على التراب قدم، محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بداية حقيقة أشكركم على هذا اللقاء، أسأل الله سبحانه وتعالى يجعله في ميزان حسناتكم. آمين. وحقيقة صاحب السمو الشيخ دكتور سلطان بن محمد القاسمي أبو الجميع حقيقة. وحقيقة من الشيخ سلطان تتعلم الناس وتتعلم الأمة الأخلاق حقيقة، وجزاه الله خير حقيقة على هذه الكلمة التي أثرى بها وكان لها الرد وكذلك الصدى الطيب. الأخلاق حقيقة عندما نأتي في تعريفه وعرفه الجرجاني يقول هي عبارة عن هيئة راسخة في النفس، هيئة راسخة في النفس تصدر منها الأفعال، سواء الأفعال الصالحة أو الأفعال السيئة. يعني الأخلاق ليست أفعال. قد يكون الإنسان بخيل ولكن يصدر منه النفقة، صحيح. لكن هذا لباعث الرياء. وقد يكون الإنسان سخي ولكن هناك مانع، ما عنده مال، أو قد يكون عنده مانع معين ما ينفق. فلذلك هذا قول النبي عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. هذه الأعمال لها باعث وهي النيات. لذلك الله عز وجل مدح النبي عليه الصلاة والسلام وقال له: وإنك لعلى خلق عظيم، على هيئة وعلى خلق عال يا محمد. إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. نبي الله يوسف عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام عندما كان في الحبس وفي السجن قالوا: إنا نراك من المحسنين. وعندما وصل إلى سدة الحكم قالوا: إنا نراك من المحسنين. الذهب ذهب لا يتغير. صحيح. سألت مرة طبيب علم نفس، قلت له: يا دكتور ليش بعض الناس إذا جت فلوس أو جاء منصب تغير؟ قال: حقيقة وصل إلى حقيقته. نعم. كانت مغطاة. صحيح. ووصل إلى القمة وظهرت الحقيقة. وحقيقة ظهرت الهيئة هذه الراسخة في النفس، وعلى هذه الهيئة تكون الأخلاق. وحقيقة الأخلاق معناها عظيم. لذلك جعل الله العبادات أخلاق، والمعاملات أخلاق، والمعاشرة أخلاق. العبادة بين العبد وربه، والمعاملة بين العبد والعبد، وكذلك المعاشرة بين الإنسان وأقاربه. نعم.
الشيخ، كيف ترى الدعوة الكريمة من صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة إلى عودة الأخلاق الإسلامية مرة أخرى في العالم الإسلامي والعربي؟ حقيقة صاحب السمو دكتور سلطان بن محمد القاسمي حقيقة أنا أقول عنه مجدد. الأخلاق هي أصل الدين، والأخلاق أصل العبادة، نعم. والأخلاق أصل المعاملة. حقيقة حتى من الأسس الأخلاقية أن الإنسان يأخذ الأخلاق من شريعته. حقيقة الشيخ سلطان قالها من منبع فطري، من منبع شرعي. كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. يعني مثل الشجرة، إذا هذه الشجرة ما وجدت عناية يعني تكون منظرها غير نعم. لائق. فكأن الآن هذه الشجرة ما ليس لها اهتمام، فكأن الشيخ سلطان يدعو للتجديد ويقول يجب أن نعود إلى الأخلاق. حقيقة إذا قامت الأخلاق قامت الأمة. صحيح. يعني الغرب الحين بعض الناس يقول لك يا أخي شوف غير المسلمين أخلاقهم أحسن عن المسلمين. الأخلاق هل هي فطرية أم هي مكتسبة؟ الأخلاق في الإسلام فطرية. أنا الآن لو حضرت جنازة لحد فطرية، لو حضرت فرح لحد فطرية، لو زرت مريض من صميم الفطرة عندنا. قد تكون عند الغرب مكتسبة. أنا لا نعمل 4 ساعات، ساعة ساعتين كتعليم، أؤدي بكمال الأخلاق، لكن بطلع برا أشوفك لو أنك في حادث ما ساعدك. صحيح. فالأخلاق عندنا في الشريعة قد تكون الأساس أن تكون فطرية، وقد تكون مكتسبة يكتسبها الإنسان. لهذا نظرة الأب ونظرة القائد نظرة عليا. أنا أشوفك من زاوية، لكن القيادة ترى من أعلى. صاحب السمو الشيخ سلطان حقيقة نسأل الله أن يبارك في عمره وعمله. يعني مد الله في عمره وبارك الله في عمره، فالآن يرى بعد عمر مديد. نعم. وحقيقة وهو الآن في سدة الحكم، يعني تأتيه الأمور والمشاكل من كل الجوانب، فيرى من منظوره بل من منظور الشرع، وهذا قليل من يوافق الله عز وجل ويسدد الله فطرته. لذلك حتى تجد كلامه كلام شخص مخلص حقيقة، والإخلاص شفافية ما تحتاج إلى تكلف وإلى تمثيل فتجد كلامه يعني يسري في قلوب كل الناس. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظه ويبارك في عمره وعمله، وأن يحسن خاتمتنا وإياه في كل الأمور. آمين إن شاء الله. شيخ، ما هي الصفات التي يجب أن تلازم صاحب الخلق الحسن؟ حقيقة يعني هناك صفات أصلية وهناك صفات فرعية. تقليدية هي. تقليدية. الأساس أن تكون هناك أصل، والأصول يعني تخرج منها الفروع. نعم. فحقيقة هناك 3 أقسام للأخلاق. أولا تكون الأخلاق بين العبد وبين ربه. منبع الأخلاق الشريعة الإسلامية. حقيقة جاءت الشريعة يعني لتتميم الأخلاق. جاءت الشريعة بالإحسان، وبالوالدين إحسانا، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. يعني كيف الله يوصف جناح الذل؟ كبار السن ربوك تعبوا عليك، في آخر العمر يضعفون، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الإنسان الله سبحانه وتعالى والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. مولى دخل على علي رضي الله عنه وبيده طاس بها المرق، فصب هذه الطاسة، فغضب علي ونظر إليه فقال له والكاظمين الغيظ؟ قال كظمت غيظي. قال والعافين عن الناس؟ قال عفوت عنك. قال والله يحب المحسنين. قال أنت حر طليق لوجه الله. فأول صفة من صفات الأخلاق أن تكون خالصة لله، وما كان لله دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. الإمام مالك إمام دار الهجرة رحمه الله ورضي الله عنه كتب الموطأ في 20 سنة، فكل واحد قام يكتب موطأ. الموطأ ما تواطأت عليه الناس بالقبول، فقالوا له يا مالك كثرت الموطئات
قال ستعلمون غدا ما الذي يبتغى به وجه الله والذي لا يبتغى به وجه الله. فما نعرف اليوم إلا موطأ الإمام مالك، ما كان لله دام واتصل. المخلص دائما موفق في حياته وفي عمله، في كلامه، في آثاره، حتى هذه الآثار تبقى بعد الموت. إنا نكتب ما قدموا وآثاره وكل شيء نحصيناه في إمام مبين. تجد بعض الناس يموت وصحيفته مفتوحة، تجد بعض الناس يموت والناس تذكره بخير، الله يرحم فلان، الله يغفر فلان، الله كذا. وأحيانا على العكس، فلان مات، فلان قال افتكينا منه نفد. صحيح. نعم، ويدعون عليه، عرفت. فيعني حتى عندنا المثل بالعامية يقول إذا تبغى تذكر سوي معروف ولا منكر. نعم. بالمعروف بتذكر بذكر. وبالمنكر بتذكر. بتذكر، نعم. فمن صفات الإنسان يجب أن تكون من منبع الأخلاق الشريعة أن يكون خالصا لوجه الله عز وجل، أن يتحلى، أهم الصفات أن يتحلى بالعفو. حقيقة يتجلى الله للخلق يوم القيامة فيكشف الله عن ساقه فيخر أهل المحشن على الركب، وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها، فتجثو الناس على الركب فينادي مناد من كان له حق على الله فليقم، فلا يقم إلا العافون عن الناس. من هذا الذي له حق على الله؟ هذا والناس الكتب جاثية على الركب. نعم. لذلك الله سبحانه وتعالى يعني قال يعني الذي يعفو له أجر عند الله عز وجل عظيم، والله يجازيه الجزاء الأوفى. فيجب أن الإنسان يظلم ويعتذى عليه. نبي الله يوسف فرق بينه وبين أخوته. نعم. حقيقة حتى من الأشياء المهمة يعني أحيانا قد تسلم من الذئب، سلم يوسف من الذئب لكن ما سلم من أخوته. نعم. ولكن عندما أفقرهم الله وأغنى وجاءوا يطلبون منه الصدقة قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. وحتى نبينا صلى الله عليه وسلم عندما فتح مكة، فعندما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة آذوه وأخرجوه وعانى منهم، فقال له بعض الصحابة إذا جاءكم النبي صلى الله عليه وسلم اطلبوا منه العفو. فعندما دخلوا النبي صلى الله عليه وسلم بشر، فقالوا لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين، مقولة يوسف. فقال لهم النبي لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. العفو ليس بالهين، العفو أمره صعب، وكذلك أجره عظيم عند الله عز وجل. فنحث حقيقة أخواننا أن الإنسان يعفو ويصفح، والله عز وجل يحب المحسنين. الشيخ العفو مرتبطة ارتباط كثير بالحسن الخلق تقريبا. لأنه مثل ما عرفنا احنا قلنا الخلق هو عبارة عن هيئة راسخة. نعم. الأخلاق هيئة راسخة يعني بالنفس، فإذا ما كانت راسخة لن يكون يعفو ولن يتصنع ايش الأخلاق. نعم. أخوة يوسف ماذا قالوا؟ إنا له لناصحون وإنا له لحافظون. نعم. يتمثلون بالأفعال ولكن حقيقة أفعالهم تخالف ما يقول، تخالف الهيئة الراسخة في النفس، فما يدوم إلا الإخلاص. وهذه الهيئة الراسخة هي التي تبقى وهي تكون الأخلاق الحسنة. نحن نحن صراحة نشوف يعني الشخص سبحان الله اللي يعرف يتحسن أخلاقه، يعني نقولها بالعامية أخلاقه سمحة كذي دايم تحصله، يعني غير عن الشخص اللي يمكن يشل فيه خاطر أو ما يسامح، مثل ما قلت أنت ما افتكينا منه. نعم. هذه هي. تجد سبحان الله الشخص الحقود، هذه الحقد ايش يؤثر عليه يوم من الأيام، فتجد شخص حقود. نعم. وتجده منبوذ عند كل الناس. إيه سبحان الله. تجد دائما صاحب الأخلاق السمحة تجد حتى شكله سمح، وتجد شكله سمح، وتجد كلامه سمح. نعم. وتجد صاحب الخلق السيء شكله صعب وكلامه صعب، تجده غليظ، تجده جاف، تجده كذا. لذلك سبحان الله حتى هاي الأخلاق كانت في الجاهلية موجودة. نعم. فجاء الإسلام وتمم الأخلاق. بل بعض الناس عندها أعراف، العرف إذا وافق الشرع قبلناه، وإذا خالف الشرع ضربنا به عرض الحائط. فالمقياس والميزان عندنا الشريعة.
الشيخ، كيف يمكن لأن نحن كأفراد يعني الاستجابة إلى الدعوة الكريمة من قبل صاحب السمو حاكم الشارقة حفظه الله؟ حقيقة نحن نحتاج اليوم بتنقصنا القدوات. حقيقة نحن اليوم الأمة تحتاج إلى قدوة. التنظير كثير، الكتب كثيرة، نعم. المؤلفات كثيرة، لكن أنت تقرأ في الكتب وايد، لكن تجد في الواقع تشوف حد أمام قدوة ما تجده. مثل ما جاء واحد يعني إلى مكة أسلم جديد، نعم. فقال حقيقة يعني الحمد لله أني يعني عرفت الإسلام قبل المسلمين، فما أدري أي إسلام تدعون له، الإسلام الذي في الكتب ولا الإسلام الذي في حياة المسلمين؟ فحقيقة الشيخ سلطان قدوة لنا، وكذلك الله عز وجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم أن يكون قدوة حسنة، ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فحقيقة التعليم بالقدوة، الآن الأب في البيت يوم يكون قدوة لأولاده يصلي يقول الصدق يتأثروا من الأولاد. صحيح. لكن الأبو يقول يا ولدي اصدق هو كذاب، يا ولدي هذا حرام هو يسوي، نعم. ما بياخذ من الأمور كذا. لذلك حتى العلماء قالوا مصادر الأخلاق سلطة ولي الأمر، فإذا كان ولي الأمر على سلطة وعلى خلق وعلى كذا يعني عيون الناس منعقدة به. فحقيقة يعني الشيخ سلطان يعني قولا وفعلا مثل ما تفضلت، يعني كلمت الآن كم وصلت إلى القلوب كشفافية. أمس يوم تكلم عن موضوع الديون، نعم. عرفت حقيقة، وأسقط يعني قال نحن بنوصلهم من البيوت، قال اللي جونا أي والله. نحن وصلناهم، لكن نحن يقول اللي ما وصل نحن اليوم بنوصله. حقيقة من يستطيع على هذا خاصة في هذا الزمان. يعني عمر رضي الله عنه عندما كان يتفقد رعيته بالليل نعم. فطرق الباب فقال ما لك يا امرأة؟ الصبي يبكون. قالت لا عشاء عندي، وأضع الحصى في القدر حتى ينام الصبي. قالت وعمر بن الخطاب غافل عنا. وفي رواية قالت بيني وبين الله عمر، وبيني وبين عمر الله يوم القيامة. فهزت هذه الكلمة عمر، وذهب عمر إلى بيت المال وأتى بالأكل، وقال لخادمه أسلم حمل علي، قال حمل عنك يا أمير المؤمنين، قال حمل علي يا أسلم. فجاء يعني إلى المرأة وطبخ لها العشاء بنفسه. فعندما طبخ لها العشاء عشى الصبي وناموا، فقالت والله لأنت أحق بالخلافة من عمر. قال إن أصبحت الصباح ألقيني عند عمر وسألقاك عنده، وإذا عمر يتلقاها عند الباب. قال كم تريدين وتبري ذمة عمر يوم القيامة. في الأخلاق حقيقة عندما تجد القائد وتجد الأب قدوة للناس يؤثر في الناس. فحقيقة كلمة صاحب السمو الشيخ سلطان حفظه الله كلمة مؤثرة، ونحن نقول للناس يعني هذا الرجل قدوة لنا حقيقة. مثل ما تشوف وتلك الأيام نداولها بين الناس، والأعمار والأيام تطوي، الليل والنهار مطيتان يقربان كل بعيد ويبليان كل جديد. فنسأل الله أن يبارك في عمره ويحفظه حقيقة، ويجعلها الله عز وجل له في الآخرة، والآخرة خير وأبقى. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. نعم. أحسنت. شيخ، نحن اليوم يعني من الضروري وضروري لكل شخص أن يجعل كلمات صاحب السمو يعني قدوة له. ضروري. صح. لازم نخليها قدوة له. مثل ما قلت أنت، وين نحن نحصل حاليا يعني مثلا شخص يقول لك أنا راح أدفع، أنا راح أتكلم بالأخلاق، أنا يعني لازم ضروري أن نكون كذي. أنا وأنت والمشاهدين وكل الناس نعم. نحن نتمنى أن يعني لو نحن كذلك يعني نوصل لأخلاق صاحب السمو، نتمنى. نعم. شيخ، لو نتكلم بس عن مفاتيح الوصول إلى حسن الخلق. أولا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا. يعني دائما النبي صلى الله عليه وسلم يقول في صلاته اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إما عان الله العبد لن يعان حقيقة، إذا ما وفقك الله لن توفق. الذكر سهل وهين ولكن لا يوفق لكل حد.
ما يطلع من القلب يعني. لا يعني أنت الآن الذكر سهل، صحيح. لكنك ما تقدر تذكر. أحيانا السوق ما عندك شغل ما تذكر الله، أحيانا يا السلعة في التليفون ما تذكر الله. صحيح. لا يوفق، التوفيق بيد الله، لذلك التوفيق عزيز ما ذكره الله إلا مرة في القرآن، قال وما توفيقي إلا بالله. فحقيقة أولا نطلب الله ونسأل الله من فضله، أن الله عز وجل يعطينا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول يعني أقربكم مني مجالسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وإن مرتبة حسن الخلق مرتبة عالية يوم القيامة، فهذه المرتبة الله لا يعطيها، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. لذلك الله سبحانه ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع التي هي أحسن. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي، اللي ما اداني تحبه كأنه ولي حميم، هذه علامة الإخلاص. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ. حقيقة سهل الكلام في التلفزيون والكتب والتنظير سهل، نعم. لكن بس يطلع شوي برا خل حد يقول لك كلمة تغيرت علينا. فأولا طال عمرك يعني أن نطلب الله سبحانه وتعالى العون. ثانيا يعني نستمد أخلاقنا من شريعتنا من القرآن والسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ثالثا أن نأخذ أقوال سلف هذه الأمة قدوة لنا. حقيقة أنا أرى كثير من الناس والمنظرين يستشهد بأقوال الغرب، طيب لا بأس، لكن أولا الله ثم السنة ثم الصحابة ثم العلماء. عندنا من الحضارة والتراث ما الله به غني، لا مانع نستشهد بأقوالهم، لكن لا نضرب بحضارتنا عرض الحائط ونستدل ونستشهد بأقوال الغرب. نعم. وكذلك حتى اليونان عندما فارابي وغيره والمدينة الفاضلة كلها ذكرت في الأخلاق، وهذا شيء طيب نحن ما نرفضه، لكن ما نقدمه، لكن أول نقدم شريعتنا وحضارتنا وأخلاقنا، ونسأل الله أن يرزقنا وإياك حسن. شيخ، كيف تنعكس الأخلاق الإسلامية الحميدة إيجابا سواء على الفرد أو المجتمع؟ حقيقة ينعكس في التعليم، ينعكس في العمل. نعم. حقيقة نشوف نحن الآن تعليمنا ينعكس في المساجد، ينعكس الآن في سفرنا في الخارج، ينعكس الآن عندما يأتينا الشخص من خارج الدولة. نعم. أول إحنا مشكلتنا الآن شو اللي يصير؟ الحين أنا يوم جيت بلد أول أخذ الانطباع الأول عن البلد عن طريق التكاسي وعن طريق المطارات نعم. عن طريق يعني الواجهة الأولى. صحيح. لكن يوم تعيش عند ما قال لك يا أخي، أنا مرة أذكر واحد من الأخوة يعني قال لي يا أخي حقيقة أنا جيت عندكم ما شفت حد عربي، كل يتكلمون إنجليزي. فالواجهة ما تؤخذ من من المطارات ومن المحلات ومن الأسواق ومن كذا، لكن يوم تعيش عند الناس تجد الأخلاق والمعاني. حقيقة حتى تجدها حتى في القضاء والتقاضي، رحم الله سمحا إذا باع سمحا إذا اشترى سمحا إذا قضى وسمحا إذا اقتضى. الحين يقول لك الأخلاق، تعال اشتري عنده سيارة غشك. تعال الآن في التعامل في الزواج والبيوت والأسر تجد بعض الناس ما شاء الله مع الناس طيب، تعال طالع في بيته وعياله ينبح. نعم. نعم. صحيح. نعم. طيب الآن وين الأخلاق؟ انعكاس الأخلاق يكون في المجتمعات، تكون في النفوس، تكون في الحضارات، تكون في الأمم، تكون في الأعمال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يجب الإنسان يكون قدوة للمتقين. تنعكس هذه الأخلاق على الأمور. الإسلام كيف دخل في شرق آسيا؟ دخل بالأخلاق والمعاملات. النبي صلى الله عليه وسلم كيف نشر الإسلام بالصحابة؟ الصحابة عندما يصلون يفتحون البلدان يقولون كونوا مثلنا، ما انتشر الإسلام بحد السيف. لذلك عندما يعني فهمنا حقيقة، أنا دائما أقول من أسباب التطرف الفهم الخاطئ للدين، مش الدين. الفهم الخاطئ للدين هو السبب، والعلاج الدين. الحين أقول لك من أسباب التطرف أسباب دينية. نعم. الدين حل، الدين أخلاق، الدين علاج، الدين حكمة، الدين فيه كل شيء. لكن إذا شطحت عند ناس لكل قاعدة شواذ. حقيقة عجبتني كلمة الدكتور سلطان قبل فترة، حقيقة صار معاه لقاء في ألمانيا، فسألوه قالوا له
كيف تقول في بن لادن والقاعدة؟ قال هم عيالنا نحن ما ربيناهم صح. ولدك الآن يهرب مخدرات، أنت ما براضي عن أخلاقه، لكنك يعني شال اسمك. ولدك شال اسمك، لكن أنت ما براضي عنه ولا عن تربيته ولا عن المرحلة اللي وصل فيها، لكن شال اسمك. فحقيقة هذه الأشياء اللي حصلت عندنا حملت اسم الإسلام، صحيح. لكن الإسلام يرفضها جملة وتفصيلا وليست من الأخلاق. الانعكاسات الأخلاق تنعكس في المعاملات والناس، وينتشر الدين بالأخلاق. حقيقة مقولة يعني الله أكبر. الله أكبر شعار الدين، الله أكبر في الأذان، الله أكبر في الصلاة. نعم. الآن ادخل جوجل ولا تويتر اكتب الله أكبر، الله أكبر قتل، الله أكبر سفك دم، الله أكبر. نعم. فصارت الله أكبر شعار. حقيقة الإسلام بريء. لهذا يعني صاحب السمو الشيخ سلطان نظر حقيقة، ويعني يتكلم إذا قال الأخلاق يشملها كلها حقيقة في جميع النواحي، سواء الشرعية يعني سواء الاجتماعية، سواء السياسية، سواء الاقتصادية. هنا تنعكس عندنا الأخلاق تمامها ودوامها. نعم. الشيخ، قبل ما نختم نبغي يعني أكثر من الكتاب والسنة، نبغي أحاديث، نبغي أشياء. يعني النبي صلى الله عليه وسلم دائما يقول من لا يشكر الناس لا يشكر الله، حديث صحيح. هذا من الأخلاق. نعم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول رحم الله امرئ سمحا إذا باع، وسمحا إذا اشترى، وسمحا إذا قضى، وسمحا إذا اقتضى. نعم. من أقال عثرة مسلم، صار بينك وبين شخص عقد، بعدين قال لك يا أخوي أنا ما أبغي العقد، شريعة المتعاقدين ملزم. نعم. قال لك يا أخي خلاص أنا ما أبغي. أنت الآن إلزاما، لكن الأخلاق إيش؟ من يعني أزال يعني عثرة مسلم أزال الله عثرته يوم القيامة. دعا الإسلام إلى إيش؟ تمام الأخلاق. بالنسبة الحياة الزوجية حصل الخلاف والطلاق، قال الله ولا تنسوا الفضل بينكم. الله سبحانه وتعالى قال متعوهن على الموسع، إذا صار الطلاق صار كسر للمرأة، فجاء الإسلام يعطونها المتعة، يعطيها مال معين يجبر إيش؟ نحن عندنا في بالعامية يسمونه جبر خاطر. نعم. يعطون على أساس يجبرون خاطرها، على أساس أن الطلاق صار كسر فيجبرونها. نعم. ربنا قال ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره متاعا بالمعروف حقا يا المحسنين. أخلاق. الصيام أخلاق، صيام رمضان أخلاق. كيف؟ الآن قبل الفطور من يقدر يأكل؟ ما في. قال الأذان الله أكبر، أفطرت كل الناس. نعم. نظام انضباط. قال الفجر الله أكبر، وقفت كل الناس. الأكل الشرب الجماع حلال، لكن في نهار رمضان أنت عبد. يدعو إلى مكارم الأخلاق. الصلاة أخلاق، الغني عند الفقير. نعم. الحج أخلاق. نعم. يعني كل هالناس تخلع الملابس بلباس واحد ونداء واحد صوتا واحد، لبيك اللهم لبيك. أخلاق. شريعتنا كلها أخلاق. معاملات، المعاملة الأخذ والعطاء، أدفع وأخذ يسمى معاملة. المعاشرة عطاء من غير أخذ. أنت الآن يوم تنفق على زوجتك، تنفق على والديك، تنفق على أولادك، ما تتريب منهم شيء. المعاشرة عطاء من غير أخذ. فالشريعة كلها أخلاق. حتى واحد قال بكتب الآيات والأحاديث اللي موجودة في الأخلاق ثم عجز. قال كل آية لها معنى جانب أخلاقي. فجاءت الشريعة والإسلام كلها بالأخلاق. نسأل الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياك حسن الخلق. نشكرك طبعا أكيد الواعظ محمد بن هاشم الواعظ في القوات المسلحة على تواجدك معنا، وإن شاء الله نحن بداية وكذلك الجمهور والمشاهد نتمنى أن نستفاد يعني خلال هالنص ساعة اللي قضيتها معنا. الله يبارك فيك وسلمك، وإن شاء الله سبحانه وتعالى يجمعنا وإياكم إن شاء الله في طاعته ومستقر رحمته، والشكر لكم حقيقة على هذه الاستضافة. شكرا لك. مشاهدينا، وصلنا نهاية حلقتنا لهذا اليوم. في أمان الله.